الأنباء بالتفصيل من لندن BBC. التقى اليوم الرئيس التركي رجب طيب أردوغان مع كبار مسؤولي حلف شمال الأطلسي الناتو والاتحاد الأوروبي في بروكسل لطلب الدعم بشأن أزمة اللاجئين التي تواجهها تركيا. وفي مؤتمر صحفي عقد بعد الاجتماع، حث أردوغان الناتو على تقديم دعم أكثر تحديدا لتركيا من حيث قضايا الدفاع ومكافحة الإرهاب واللاجئين. وقال ينسن ستولتنبرغ الأمين العام لحلف شمال الأطلسي: نحن ندرك أن تركيا تحمل عبئا ثقيلا، ولكن عليها أن تقوم بدورها في إيجاد حل طويل الأمد لهذه المشكلة. وقال الرئيس التركي رجب طيب أردوغان أنه طلب من نظيره الروسي فلاديمير بوتين المشاركة في إدارة حقول النفط في دير الزور بشمال شرق سوريا بدلا من استغلال الإرهابيين لها حسب وصفه. الأنباء بالتفصيل من لندن BBC. التقى اليوم الرئيس التركي رجب طيب أردوغان مع كبار مسؤولي حلف شمال الأطلسي الناتو والاتحاد الأوروبي في بروكسل لطلب الدعم بشأن أزمة اللاجئين التي تواجهها تركيا. وفي مؤتمر صحفي عقد بعد الاجتماع، حث أردوغان الناتو على تقديم دعم أكثر تحديدا لتركيا من حيث قضايا الدفاع ومكافحة الإرهاب واللاجئين. وقال ينسن ستولتنبرغ الأمين العام لحلف شمال الأطلسي: نحن ندرك أن تركيا تحمل عبئا ثقيلا، ولكن عليها أن تقوم بدورها في إيجاد حل طويل الأمد لهذه المشكلة. وقال الرئيس التركي رجب طيب أردوغان أنه طلب من نظيره الروسي فلاديمير بوتين المشاركة في إدارة حقول النفط في دير الزور بشمال شرق سوريا بدلا من استغلال الإرهابيين لها حسب وصفه.